informations sur la facture doit. Au 10/5/2018, l'entreprise Beta a expédié à son client Adil la facture doit numéro D93 pour un montant brut de 120 000 dirhams, remise 10%, escompte au règlement 2%, transport facturé forfaitairement hors taxe 4160 dirhams. T'avais 20% règlement de 60 000 dirhams en espèces, 30 000 dirhams par chèque bancaire, le reste à crédit. يعني دابا قال لك في 10/5/2018 لونتربريز اللي هما حنا بيطا صيفطنا للكليون ديالنا عادل واحد لا فاكتور اللي المونطون بروت ديالها هو 120,000 درهم وعطيناه واحد ريديكسيون كوميرسيال اللي هو الروميز ديال 10% وعطيناه ريديكسيون فينانسيير اللي هو 2% والترونسبور اللي صيفطنا ليه فيه المارشانديز اللي هو 2% والترونسبور اللي صيفطنا ليه فيه المارشانديز ترونسبور ديالنا هو الترونسبور فاكتوري فورفيتيرمون وهاد المونطون هذا راه اور طاكس 4160 درهم. التافية عليه هي 20% والتافية المارشانديز هي 20%. هادشي باش تخلص 60,000 درهم بالسباس و 30,000 درهم شيك بونكير واللي بقى اكريدي. دابا فاش كنجيو باش اننا ندريسيو لا فاكتور ديالنا كنديرو لو مونطون بروت اللي هو 120,000 درهم تحت منه كنديرو الروميز اللي عندنا ديال 10% اللي غيعطينا نعاودو كنديرو الروميز 10% اش كيساوي لو مونطون بروت فوا 10% اللي كيساوي 120 في 10% اللي هي 12,000. غنجيو نكتبو هنايا 12,000. قلنا ملي كناخد المونطون بروت كنحيد منه الروميز ولا ريديكسيون كوميرسيال كيعطيني النت كوميرسيال اللي هو شحال كوميرسيال 12,000 اللي حيدنا كوميرسيال 12,000 اللي حيدنا منها 120 اللي حيدنا منها 12,000 غتعطينا هي 108,000. دابا غنجيو ناخدو دابا مور ما كملنا لي ريديكسيون كوميرسيال اللي هو عندنا غير واحد اللي هو الروميز ديال 10%. دابا غنجيو عاد نشوفو ليسكونط اللي هو ريديكسيون فينانسيير ديال 2%. شحال غيعطينا هاد ليسكونط هذا؟ ليسكونط كيفاش كيتحسب ليسكونط كيساوي 108,000 مضروبة في 2% اللي كتساوي شحال 2160. غناخد هنايا 2160 وندير نت فينانسيير هاد نت فينانسيير شحال غيكون هو 108 ناقص 2160 اللي غيعطيني 105,840. دابا هاد لي ريديكسيون هادو نقصناهم كنديرو ديما الموان. دابا شنو عندي البور كنجي كنكتب البور ونكتب المونطون ديالو شحال اللي هو 4160. بما ان التافية على المارشانديز والتافية على البور نفس التافية اللي هي 20% غندير نت ندير توتال اور تاكس حيت هادشي كامل اللي حسبناه بلا اور تاكس اللي غيعطينا هو 110,000. دابا عاد نحسبوها تافية ديال 20% شحال غتعطينا 110,000 مضروبة في 20% غتعطينا 22,000. دابا هنايا كنكتبو نت ا بيي يعني هادشي اللي غيتخلص
شحال اللي غيتخلص تيكون تيتا سي. تيتا سي ديما عندنا طابية تيتا سي، عقلو عليه. شحال غيكون؟ هو 132,000. دابا في الجورنال شنو غنديرو؟ قلنا ديما في الديبي غيكون عندنا المويان دو بايمون. عندنا اكريدي، وعندنا بنك، وعندنا كاس. 34 21، بنك 51 41، وكاس 51 61. عندنا الفوند دو مارشانديز، عندنا البور اي فخي اكسسوار فاكتوري، وعندنا ايطا تيفيا فاكتوري. الكونت ديال البور وديال البور، الكونت ديال البور اللي قلنا هو شحال؟ 71,276. دابا في لي مونطون اشنو غنكتب؟ في الفونت د مارشانديز كنكتب نيت كوميرسيال اللي هو 108,000. هذا هو نيت كوميرسيال. البور اي فخي اكسسوار فاكتوري كندير 4,160. سي بون. و التيفيا غناخد المونطون ديال التيفيا اللي هو 22,000. قالوا لنا بان باغ بنك عندنا 36,000 او ليسبيس 60,000. يعني شحال بقى في لو غيست اللي هو ناخدو 132,000 ونحيدو منها 30 ونحيدو منها 60، غيبقى لنا لو غيست ديال 42,000. وما ننساش نكتب الليبيري ديالي اللي هو لا فاكتور نيميرو دي 93. هذه هي ليكريتور كونطابل شي فورنيسور. دابا نشوفو ليكريتور كونطابل شي كليون. ليكريتور كونطابل شي كليون كيفاش غتكون؟ هنايا نسينا اسكونت اكوردي. قلنا ليسكونت كيتكونطابيليزا. شحال باش تكونطابيليزا ديسكونت؟ تكونطابيليزا بداك المونطون ديال 2160. الكونت ديالو اللي هو 6386. هذا اسكونت اكوردي، يعني شارج علينا حنايا كفورنيسور، شارج علينا. دابا ملي غنجيو شي كليون عندنا اشات مارشانديز ترونسبور سيغ اشا ايطا ديفيا ريكوبيرابل سيغ شارج. فورنيسور اللي هو حنا بيتا اسكونت اوبتوني بنك كاس. الكونت achat de marchandises TVA transport sur achat ou TVA récupérable sur charge. لي كونت اللي عندنا في الكريدي هو فورنيسور ب 4011، اسكونت اوبتوني 73 بنك 51 41 وكاس 51 61. لي مونطون ديما غناخدو في لاصا د مارشانديز نيت كوميرسيال ترونسبور سيغ اشا المونطون ديال البور TVA récupérable المونطون ديال TVA. الفورنيسور ناخدو داك لو ريست. اسكونت اوبتوني هو المونطون ديال ليسكونت. ديما هاد المونطون ديال ليسكونت هذا هو 2160. ما كناخدش نيت فينونسيير ما كيتكونطابيليزاش. وناخد ليبيلي ديالي اللي هو لا فاكتور نيميرو دي 93. دابا نشوفو لابليكاسيون الثانيه لو المارشانديز افوار افي 02. يعني هاد الكليون هذا عادل اللي حنا بعنا ليه السلعه. هاد الكليون هذا هو اللي بعنا ليه السلعه غير رد لينا 20,000 درهم. دابا كيفاش غنتصاوبوا هاد لا فاكتور افوار؟ لا فاكتور افوار كتصاوب بلي ميم كونديسيون ديال لا فاكتور دوا. غناخدو هاد لا فاكتور دوا هادي هي وناخدو منها هادشي هذا كامل صوف البور. البور ما قالوش لنا في
في الاخر ديالنا يعني ما غنديروهش، يعني غنديرو مونطون بروت اللي هو شحال 20,000 درهم. عندي روميز ديال 10% اللي هو 2000 درهم. 2000 درهم هادشي كامل غنعرفو كيفاش كنكالكوليوه. الرميز اللي هو 20,000 مضروب في 10% كيساوي 2000. لو نت كوميرسيال شحال يساوي؟ نت كوميرسيال هو 20,000 ناقص 2000 شحال يعطيني؟ 18,000. غنجي هنا نكتب 18,000. اسكونت 2%. 18,000 في 2% غتعطيني 360. ميثود كالكول 18,000 مضروبة في 2%. لو نت فينانسيير كيساوي 18,000 نحيدها منها 360 اللي غيعطينا غنكتبوه في النت فينانسيير اللي هي 17,640. لو توتال اور تاكس هو شحال؟ توتال اور تاكس يبقى هو النت فينانسيير كيساوي لو نت فينانسيير، حيت ما عنديش دابا هنا البور ولا شي حاجه. دابا غتبقى ليا لا تيفيا دو 20%. شحال كتساوي هاد التيفيا هادي؟ 3,528. كيفاش حسبناها؟ خدينا 17,640 ضربناها في 20%. دابا هنايا قبيله شنو درنا قبيله النت ابي، يعني داكشي اللي خصو يتخلص. دابا هادشي اللي خصو يرجع، يعني كيكون نت ادي دويغ، يعني غيتنقص ليه من الكونت ديالو اللي هو كنا كنسالو فيه قبيله 42,000. نقدروا نحيدوه نقصوا ليه ياك، يا اما نكتبوا نت ادي دويغ يا اما نكتبوا نت ا فوتر كريدي. نكتبوا نت ا ديدويغ ولا نت ا فوتر كريدي اللي بغينا. شحال يكون هاد النت ا ديدويغ ولا نت ا فوتر كريدي اللي كيكون حتى هو النت تي تي سي؟ علاش؟ حيت نت فينونسيير او طاكس زائد لا تيفيا غيعطينا تي تي سي. شحال يكون؟ 21,168. باردون هنايا نت ا ديدويغ ولا نقدروا نقولوا نت ا فوتر كريدي هو اللي كيساوي شحال؟ كيساوي 17,640 زائد 3,528. هادي هي لا فاكتور ديال الروتور ديالنا. دابا نعرفو الجورنال كيفاش كيتكونطابيليزا. غنديرو الفورنيسور بيطا كان عندي في الديبي في الكريدي غيرجع للديبي باش ينقص ليا من الكونت ديالي، يعني قال لي النت ادي دوير، يعني شحال ينقص ليا 21,168 وعطاني اسكونت ديال 360 كان عطاه ليا. دابا غيعاود ينقص ليا واحد شويه منه حيت ما حسبش داكشي كامل اللي عطاني عليه لي سكونت. لاصاد مارشانديز قلنا نت كوميرسيال تيفيا 3,528 اللي حسبنا. شي فورنيسور شنو عندنا؟ الفوند مارشانديز كانت في الكريدي رجعت للديبي تيفيا فاكتوري
كليون عادل اسكونت اكوردي اللي كنت عطيتو في الاول كان شارج عليا اللي عطيتو في الاولاني دابا غيردو ليا، يعني داكشي كامل كنجيبوه غير من لا فاكتور ديالنا اللي كنحسبو، يعني ما عندناش حتى مشكل. وهذا فاكتور ديالنا اللي كنحسبو، يعني ما عندناش حتى مشكل. وهذا هو ترونسبور. وكيفاش حسبنا لا فاكتور دوا، كيفاش حسبنا لا فاكتور افوار بلي ريدكسيون كوميرسيال بلي سكونط ديالنا بالتافيا، وكيفاش كنكونطابيليزيو هادشي في لو جورنال، حيت اللي مطلوب منا حنايا مطلوب منا هو الجورنال، كيفاش نحسبوا هادشي في الجورنال ديالنا. هذه هي الحصه ديالنا ديال اليوم. كنتمنى انكم ما تبخلوش عنا بجيم ببارطاج ابوني. غادي نخلي لكم هاد ليكزيرسيس هذا الاولاني، غنخلي لكم في الباج ديالنا سيغ فيسبوك اللي هي كونطابيليتي بالدارجه. كنتمنى منكم انكم تخدموه، سيرتو لنا الكوريجي في الباج ديالنا في فيسبوك، وتخليو لنا شي كومونتير الا ما فهمتوش شي حاجه نعاودوها. والحصه الجايه ان شاء الله غنديروا لا كوريكسيون ديال هاد ليكزيرسيس هذا ديالنا.